مساء الخير على احلى متابعين، يا رب دايما تكونوا بخير وفي صحة وسعادة. قبل ما نبدأ الفيديو نسمي بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. ايه رأيكم بقى في شوية الفول الحلوين دول؟ عملت شوية فول زبدة. تعالوا مع بعض هقول لكم على الخطوات واخليكي استاذة في عمايل الفول. مش هتشتري فول من بره تاني ابدا، بجد طعمه ونظافة، وغير طبعا التوفير. يلا كده مع بعض نشوف هنعمله ازاي. بقلل الحاجات واقلل التكاليف، بجد هتعملي احلى شوية فول بيتي. يلا نبدأ الفيديو ونسمي بسم الله الرحمن الرحيم. انا عندي هنا نص كيلو فول بلدي. بتنقي الحباية كده الفاتحة. طبعا نضفته وغسلته كويس ونقعته في مية سخنة هي لمدة ساعة بس. الفول مش بيتنقع يوم بحاله ولا الكلام ده، هي ساعة واحدة بس نقعت الفول اللي هندمسه مع بعض. وجبت فول مدشوش. اللهم صل على سيدنا محمد. غسلته برضو كويس، وعدس اصفر غسلته كويس ونضفته وضفته مع الفول. بصوا يعني احنا هنضيف الاطباق اللي قدام حضراتكم، يعني حوالي كوبايه من كل حاجه، كوبايه نص فول بلدي، وعليه نص عليه كوبايه فول مدشوش، عليه كوبايه عدس، وكوبايه من الجزر المبشور، وطماطمايه غسلتها وحطيتها بحالها كده، انا مش هقطعها. اللهم صل على النبي. حطيتهم كلهم في الحله، يعني هندمسه كمان مع بعض في الحله، مش محتاج قدره ولا اي حاجه. حطيت عليه ميه، كميه بتكون اعلى من الكميه اللي معايا بحوالي عقلتين تلاتة من الصباع، يعني بيكون اعلى من الفول بعقلتين تلاتة من الصباع. اول ما بدأ يغلي شلت الحاجات البيضة اللي طلعت وحطيته على نار شمعة، يعني نار هادية جدا. بعد كده غطيته بالورق الفويل وحطيت عليه الغطا، كبسته كده علشان يستوي معايا وما يدخلوش اي فتحات من الهواء. بعد ساعة بالظبط بدأت افتح عليه بالراحة خالص اشوفه لو محتاج مية ولا المية بتاعته قلت. لقيت لسه فيه مية، رحت اغطي عليه تاني. طبعا بتقلبي الفول بمعلقة خشب مش بمعلقة معدن. غطيت عليه تاني وكمرته كويس جدا. فكرة الورق ده زي ما قلت لحضراتكم علشان البخار كده ما يطلعش، ويكون متغطي كويس زيها زي الدماسة او الحلة الضغط. اللهم صل على سيدنا محمد. بدأت برضو بعد نص ساعة كمان عفوا بعد نص ساعة كمان بدأت اشوفه، لقيته برضو لسه في مية، واستنيت عليه شوية كمان. انا هنا بقول لكم لو المية بتاعته قلت بتضيفي مية مغلية، لازم المية تكون مغلية علشان ما يغمقش منك. تعالوا بقى نعمل الخلطة الخطيرة او اللون اللي بتلاقوه في الفول اللي احنا بنشتريه من بره. ضفت معلقة من الكركم ومعلقة من البابريكا، معلقة اكل صغيرة، معلقة شاي صغيرة، ومعلقة دقيق كبيرة. وكمان هقلبهم كويس جدا في مية تكون سخنة. لازم اقلب الخليط ده علشان تاخدي اللون الكهرماني بتاع الفول وشكله الجميل بالظبط زي اللي بتشتريه من بره، واحلى كمان وانضف. هنصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام، وهتعملي احلى فول نظافة وتوفير، بجد مفيش بعد كده. طبعا الخلطة دي او اللون ده انا مش هضيفه غير لما اتأكد ان الفول معايا استوى. فتحت عليه كده تاني حوالي قعد بالظبط 3 ساعات على النار، وكان زي الزبدة. الطماطم بقى عندي هنا هبدأ اشيل القشر ده ان شاء الله. انا قلت المرحلة الجاية هعمل فول تاني، بس الطماطم هشيل القشرة واحطها هي سليمة، عشان القشرة محتاجش ان انا اطلعها، هي كده كده دابت خالص الطماطمايه ومفيش ليها اي اثر غير القشر بتاعها. هشيل القشر وهضيف بقى اللون الطبيعي اللي احنا عملناه للفول، ما ضفناش بقى اي الوان صناعيه من بره ولا اي حاجه، كل حاجه عملناها من البيت. اللهم صل على سيدنا محمد. ايه رأيكم بقى في اللون؟ اللون بجد خطير، وريحة البيت كده تحسوا بالخير بقى، وريحة الفول يحسسكم كده بأيام رمضان. ولا استغلال المحلات بقى، ولا عدم النظافة اللي بره. شايفين الفولة دايبة دوب كده زبدة والله، وما نقعت ما تنقعش خالص. يعني لما نقعتش الفول غير هي ساعة واحدة بس في مية مغلية، على ما خلصت كذا حاجة كده كنت بعملها،
واللهم صل على النبي، ورجعت له. هنا بقى ضفت ميه، حسيته انه تقيل كده شويه، ضفت ميه مغليه. لازم الميه تضيفيها مغليه. لو ضفتي ميه من الحنفيه او ميه بارده كل ده هيروح ولا كأنك عملتي حاجه. غطيت بقى عليه تاني وسبته تاني حوالي نص ساعه علشان اللون الحلو كده ياخد في بعضه. اللهم صل على النبي. كده الفول بقى بتاعي جاهز ما شاء الله. يعني شايفين الحله حلوه ازاي؟ قلت بقى كده احوج طبق فول كده حلو وناكله مع بعض. طبعا اكله انا وابني يعني. ضفت بقى الملح والكمون، طبعا لو عندي طحينه كنت ضفتها عليه، والليمون بقى والزيت، بس انا ما كانش عندي طحينه وقلت ايه اللي موجود وشويه طبق فول كده من ايدك. بجد البيت كله انبهر بطعمه، والله جوزي ما صدقش اني الفول ده انا اللي عاملاه. طبعا استنيته بقى لما برد خالص الفول. سبته لتاني يوم طبعا لما برد، لاني بياخد وقت. خليته متغطي ومكمور كده بالورق الفويل اللي انا كنت حطاه عليه، وسبته لتاني يوم لحد ما برد، وعبيته بقى في الاكياس. اللهم صل على النبي. عمل لي 6 اكياس كده كبار حلوين، يعني لو كنت قسمتهم كانوا عملوا لي بتاع 8 او 10 لو كنت قللت الكمية، بس انا خليت كده الكيس حلو كبير. جبت بقى عيش كده طازة، ويا سلام ايه ده ايه ده، خطير والله خطير بجد. اللهم صل على النبي. ادي كده الكميه اللي معايا، طبعا غير الطبق بقى اللي عملته مع حضراتكم. عملت طبق كده حلو وطبق صغير كده بشطه، علشان انا بحب الفول بشطه. طبعا بتشيليه عندك في الفريزر، مش بيحصل له اي حاجه. بتطلعيه قبليها بساعتين 3 علشان يفك، حسب بقى ما انت هتطلعيه. لو مستعجله عليه بطلع الكيس بحطه في ميه مغليه وبيفك على طول. شايفين اللون؟ والله بجد زبدة. جربوه واعملوا كل حاجة في البيت، بلاش الاستغلال بتاع المحلات واستغلال الناس. بجد يعني كل الحكاية ما كلفتنيش غير 20 جنيه. عملت منها بتاع 6 7 اكياس، غير الطبق الجميل اللي عملته معاكم. ما تنسونيش بقى في اللايك والاشتراك في القناة لو لسه ما اشتركتوش، ويا ريت تجربوا الطريقة بتاعتي وتسيبولي في الكومنتات. بجد والله هتعجبكم جدا جدا. وان شاء الله هنعمل مع بعض برضو العجينة بتاعة الطعمية، علشان ما نشتريش بقى اي حاجة تاني من بره، وكل حاجة تاكليها من ايدك ومن البيت. اشوفكم بقى ان شاء الله في حلقة تانية على خير كده. ما تنسونيش في اللايك، وجربوا طريقتي في الفول، والله بجد هتعجبكم، طعمها خطير خطير. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.